السلام عليكم. ولو سمحتوا لي أنا لي عندكم استشارة حول عبارة لازمت لساني من فترة وأصبحت أرددها في كل موقف أتعرض له في هذه الحياة. حتى وأنا نايم قالوا لي أنني أردد هذه العبارة: هو ده وقته؟ فهل أنا مريض أم هذه هي الحقيقة؟ وأن كل شيء يحدث من حولي إنما يحدث في غير وقته. فهل ده وقته أن يصار جدال ونرى حوارات ونقاشات بجدية وحدية بين الناس؟ هل المرأة لها في الشرع ميراث يعادل نصف ميراث الرجل أم هي له في الميراث مساوية؟ ولكن المسلمون على مدى 1400 عام لم يتدبرون القرآن بعبقرية أهل هذا الزمان. وللأسف العباقرة الذين يتدبرون القرآن في هذه الأيام يعلمون جيدا أن ميراث الرجل والمرأة في الدول العربية آل وبنسبة 100% لكيان مغتصب اغتصب منهم كل شيء، حتى كرامتهم اغتصبها منهم هذا الكيان، وهم لا يملكون القدرة ولا الجرأة أن يقولوا ذلك الكلام. وهؤلاء العباقرة وهم يتدبرون القرآن ألم يعلموا أن الله أمرنا في هذا القرآن أن نكفر بالطاغوت؟ فمثلا الذي يسخر من الشيخ الشعراوي أنه قال في إحدى حلقاته أن الإنسان ليس واجبا عليه أن يعالج أباه إذا كان يعاني من مرض مزمن ميؤوس منه. هذه حقيقة لم يخطئ فيها الشيخ الشعراوي، وهذا الشخص يسخر من الشيخ الشعراوي ويضحك ويزيد ويعيد في هذه اللقطة، مع أنه الشيخ الشعراوي محق في هذا الكلام أكثر منه 1000 مرة. فهل هذا الشخص يستطيع أن ينتقد ما يحدث في المستشفيات الحكومية؟ أنا شخصيا كنت موظف وبدفع تأمينات، ولما طلعت على المعاش فيا ضرس تعبني عايز أحشيه مش قادر أحشيه، ورحت التأمين صرفت مواصلات وأنا رايح جاي على التأمين أكثر من 8 حشو الضرس يمكن 5-6 مرات، وفي الآخر ما حشيتش الضرس. ولو رحت عيادة بره حشو الضرس أصبح يكلف أكثر من 1500 جنيه، وأنا أصلا معاشي كله 3000 جنيه بعد 36 سنة خدمة. وإحنا جابلين بكده وبندعو لهذا البلد بالاستقرار والأمن إن شاء الله يا رب ما نلاقي ناكل فيها العيش. ومن يتأمل كلام الشيخ الشعراوي بعمق يجد فيه إنصاف لأهل المريض وللظروف الاقتصادية التي تعاني منها البلد. الشيخ الشعراوي بيخفف آلام من لديه مريض ولا يمتلك القدرة على تكاليف علاج هذا المريض. بيقول يا جماعة اللي عنده إنسان عنده مرض مزمن وميؤوس من حالته ومش قادر يعالجه ما يعالجهوش وما عليهوش وزر، وهذا فعلا ما أمر به الدين. لكن كون إن إحنا نتخذ هذا الكلام سخرية، وفي الأصل نحن بنسخر من رجال الدين مش بنسخر من الشيخ الشعراوي. انتوا بتسخروا من رجال الدين ليه؟ انت يا من تسخر من الشيخ الشعراوي تقدر تنتقد سوء الأحوال الموجودة في المستشفيات المصرية؟ أظن لا، لأن ما بداخلك ليس رغبة حقيقية في الإصلاح، إنما هو تهكم وسخرية فقط من رجال الدين، وهذا لا يرضاه الله سبحانه وتعالى. فإن كنت تتدبر القرآن فالقرآن أمرك أن تكفر بالطاغوت وألا تسخر من الآخرين، وأنت تفعل ذلك، فكيف تتدبر القرآن؟ وهل ده وقته نسمع شخص يقول لآخر وفر نصايحك لنفسك؟ وقرأ قول الله سبحانه وتعالى: ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. ولم يكتفي بأنه يحرض الناس على عدم الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، بل تعدى ذلك وقال: شايفين الآية بتقول أن النبي يدعو للهداية وأن الله يدعو لإضلال الناس، ولا أحد يقول لي أن هذا هو فهمه للآية.
إنما هذا يتعمد الإساءة للذات الإلهية. وأنا سأضرب لكم مثلا قد يوضح لكم المعنى في هذه الآية. فكل من يسمعني يتخيل لو أن له أخت متزوجة من رجل صالح، ولكنها بسوء فهم لهذا الرجل غضبانة منه، وانت جالس مع أختك بتفهمها خطأها وبتحكي لها عن فضائل زوجها، ولكن هي دماغها جافلة، وكل ما تكلمها تقول لك هو لو راجل جد يطلقني منه، وانت بتحاول تهديها. وفجأة دخل هذا الزوج، فهبت الزوجة في وشه وقالت له لو انت راجل بجد طلقني، لو انت راجل بجد اعملها وطلقني. والزوج صابر وصامت. فالأخ نظر لأخته وقال لها أنا نصحي لن يفيد طالما هدوء وصبر زوجك عليكي بيغويكي لإساءة أكبر. والإغواء في اللغة معناه الانجذاب، والهدى أيضا في اللغة معناه الانجذاب، ولكن الإغواء هو انجذاب الإنسان لما يسبب له ضررا ويؤذيه في هذه الحياة ويبعده عن الهدف المنشود منها. إنما الهدى هو انجذاب الإنسان لكل ما يفيد في هذه الحياة ويحقق له الهدف المنشود من وجوده في هذه الحياة. فالإغواء هو انجذاب والهدى هو انجذاب، بس ده انجذاب في اتجاه وده انجذاب في الاتجاه المعاكس لهذا الاتجاه. فمثلا لو أن هناك طالبين في الثانوية العامة وكل وقتهم ضايع في الجلوس على الموبايل، وفجأة نشل منهم هذه الموبايلات، فأحدهما فعل هذا النشال جعله ينجذب لأن يكون لص، وقال طالما أنا سرقت لازم أسرق، ومشي في هذا المجال. لكن الآخر ضياع الموبايل جعله ينجذب إلى كتب الدراسة، وبعد فترة من الزمن أصبح هذا الطالب طبيب أو مهندس، والآخر أصبح لص. الموقف واحد، ولكن هذا انجذب بإغواء لطريق ضلال، وهذا انجذب بهدى لطريق هداية. ونعود للآية مرة أخرى، ولكن نقرأ الآيات التي سبقت هذه الآية، والتي يقول فيها ربنا سبحانه وتعالى: قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين، ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم، إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. فقوم نوح كالزوجة التي تستعجل خراب بيتها، وسيدنا نوح كالأخ الذي كان ينصح هذه الزوجة، ولله المثل الأعلى في الصبر والحكمة على هؤلاء القوم. وسيدنا نوح يعجب من صبر الله عليهم، ولذلك قال لهم: نصحي لا ينفعكم طالما أنتم صبر الله عليكم يغويكم لإساءة أكثر، وهذا هو ربكم هو أعلم بكم وإليه مرجعكم. ونرى أن هناك من يستغرب أيضا قول الله سبحانه وتعالى: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. وهذه الآية لنفهمها أضرب لكم أيضا مثل. تخيل لو أنني أنا اسمي خالد أقمت مائدة تكفي أن تطعم كل أهل الدنيا، ثم وجدت أثناء هذه المائدة شخص بيشد شخص ويحلف عليه لازم تأكل، فأنا قربت من هذا الشخص وقلت له: أنت لا تجبر من أحببت على الأكل، ولكن أنا أوكل من يشاء. يعني أنا أوكل من يشاء الأكل، لأني أنا عامل أكل يكفي الناس كلها، فأي إنسان له رغبة في الأكل أو شاء أن يأكل فليأكل. هكذا معنى الآية، فالإشاءة للعبد وليست لله سبحانه وتعالى. ياريت نكون فهمنا كده كويس، لأن الله سبحانه وتعالى كل لحظة يرسل لعباده رسائل، بعضنا يتخذ هذه الرسالة للإغواء والضلال، والبعض يتخذها للهداية.
فالهداية هنا للعبد ذاته. وهناك آخرون يسخرون من قول الله سبحانه وتعالى: يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. وأضرب لكم أيضا مثل لفهم المعنى في هذه الآية. لو أن هناك مدرس رياضيات بيصحح ورقة الطالب هنلاقي فيها كلام بالعربي وأرقام. المدرس لو اكتشف أثناء التصحيح أن الطالب لا يجيد الكتابة باللغة العربية، بليد أمي في الكتابة، ولكنه يكتب الأرقام الحسابية بشكل صحيح، ما عليه إلا أن يعطي هذا الطالب الدرجة النهائية. ولو حاسبوا على الغلطات اللغوية هتلاقي في اللجنة في مراجع هيرجع له الورقة ويقول له ارفع درجة الطالب، لأن قانون التصحيح لا يسمح لك أن تحاسب الطالب على اللغة العربية وانت بتصحح رياضة. هكذا قانون التصحيح. فلو افترضنا أن ورقة امتحان طالب أعطيناها ل10 من المدرسين وتركنا كل مدرس يقيم هذه الورقة حسب هواه، هتلاقي كل مدرس يعطي هذا الطالب درجة مختلفة عن المدرس الآخر، لأن التقييمات هتبقى مختلفة. وهذا معنى الإشاءة عند الله سبحانه وتعالى، لأن الله سبحانه وتعالى عندما يقيم أعمال العباد يقيمها متفردا، مفيش حد هيراجع وراه، لأن الله يعلم شيء لا يعلمه أحد غيره، وهو النية. واحنا هنتحاسب بالنية اللي ما يعلمهاش إلا الله سبحانه وتعالى. يعني أنا ممكن أكون بعمل عمل صالح وأنت بتعمل نفس العمل، أنا أساب وأنت تعاقب. ليه؟ لأن في نية يعلمها الله سبحانه وتعالى. فكلمة يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، الإشاءة هنا تعني أن الله سبحانه وتعالى متفرد بتقييم أعمال العباد حسب نواياهم، لأنه لا أحد يعلم النية إلا الله سبحانه وتعالى. ياريت يكون الموضوع اللي أنا بتكلم فيه وصل لحضراتكم شيء. وفي النهاية يبقى سؤالي: هل هذه الفترة مناسبة لما نراه من مناقشات وجدال وحوارات على مواقع السوشيال ميديا؟ سؤالي يبقى ومحتاج إجابة، لأني أنا بجد أصبحت أرد على كل إنسان يكلمني مش وقته.